من فضلك خلي بالك التعليمات تبقى واضحه، لان صحيح ما فيش جرح بره لكن جوه في جرح، والجرح ده لازم يلتئم. السؤال الجاي عن عمليه شفط الغضروف ما بعد العمليه، ايه اللي بيحصل؟ احنا بنعمل العمليه بتستغرق في حدود ساعه الا ربع ساعه في المتوسط. العيان بيقعد معانا بعدها معانا 3 4 ساعات ويروح بيته ماشي على رجليه، يقعد اسبوع في البيت بيتحرك حركات بسيطه داخل البيت وبيستريح، وبعدين بنشوفه بعد اسبوع او 10 ايام ونقرر بعد كده بنديله فرصه انه يبتدي يتحرك 50% من المعتاد خلال الاسبوع الثاني والثالث، وبعد ذلك بينطلق الى حياته الطبيعيه الحمد لله. ما بنحتاجش عاده نعمل علاج طبيعي. ليه؟ لان احنا ما بنكسرش العظم والعضلات، مش محتاجين نقوي حاجه، احنا محتاجين العصب يتحسن. كل الفتره اللي بعد كده تتجه نحو تحسين حاله العصب، ودي بنتجه ليها بالادويه والعلاجات. والحقيقه يعني استجابه المريض هي اهم حاجه في الموضوع. اللي بيحصل ان احنا لما بنقول ساعات للمرضى، المريض بيروح بيته بيحس انه بقى كويس يبتدي يعمل حاجات غير مطلوبه، بننبه عليه من فضلك خلي بالك التعليمات تبقى واضحه، لان صحيح ما فيش جرح بره لكن جوه في جرح، والجرح ده لازم يلتئم. عشان يلتئم بالكامل بياخد له حاجه بتاعت مثلا 4 اسابيع او 6 اسابيع، ولذلك مهم قوي ان العيان يبقى محافظ على نفسه خلال تلك الفتره.